اريد اختبرك بشيء. اي. اعطيك هيك فد بيت هيك صغير. أي. يقول اريد اعرف شلون تغيب ويخلص يومك بدوني، واريد اعرف شلون تنام قبل ما تبوسها عيوني. الله. يلا. تريد موال ولحن؟ كيفك؟ زين، من البداية. اريد اعرف شلون تغيب ويخلص يومك بدوني. اريد اعرف شلون تغيب ويخلص يومك بدوني. اريد اعرف شلون تغيب ويخلص يومك بدوني. اريد اعرف شلون تنام قبل ما واريد تبوسها عيوني. اعرف شلون تنام قبل ما تبوسها عيوني. قبل ما تبوسها عيوني. الله، تحياتنا للشاعر سجاد عبد الله. انا جدا احب هذا التلحين. شو؟ خلينا نسويه. ها. اي والله اذا ما نعطي الكلام خليه. لا بناطي. جيد. يلا ان شاء الله. سجاد اريد الكلام. يلا تحياتنا سجاد عبد الله.